على عين كويلة آدمي سايب الأرض رباني وعن نور كلام الذي ملأت به كونك عيدا فاجاز المكان صل وسلم على عين التي تتجلى منها صراطك التابع أزكى اللهم صل وسلم على صلى الله عليه وعلى آله صلاة الدرب اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوتة المتاجية عينة بالوقت والمعاني